السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب دايما تكونوا بألف خير. جيت لكم بوصفة جديدة حلوة جدا للسعال او للكحة الشديدة اللي معاها بلغم او النشفة اللي من غير بلغم، لكل اللي بيعاني من حساسية الصدر او الربو. هي حلوة جدا جدا يا جماعة، ملهاش اي اضرار جانبية، كلها اعشاب عطرية بتجيبيها من عند العطار، ملهاش اي ضرر نهائي. خشي شوفي عملناها ازاي، وحاجات رخيصة جدا احسن من انك تشتري علاج من بره له اضرار جانبية. لا، هي مفيدة جدا، وبتمنى فيديو النهاردة يعجبك، وما تنسنيش في اللايكات. يا ريت تشيري في الخير للغير يا حبيبة قلبي، لايكات كتير علشان غيرك يشوفها الوصفة ويستفيد منها. وشكرا، وتفضلي شوفي الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ ان شاء الله يا رب دايما تكونوا بألف خير. جايلكم ان شاء الله النهارده بوصفة جديدة جدا، مش طبخة، لا وصفة. كنت قدمت لكم قبل كده وصفة لآلام المصاحبة للدورة الشهرية. يا رب تكون فادتكم، وهي فعلا حلوة جدا وفعلا متجربة، وانا شخصيا بستخدمها من سنين، فدي قديمة جدا وحلوة جدا، وهسيب لكم الرابط بتاعها للي ما شافهاش في صندوق الوصف يشوفها ان شاء الله، او يخش على قناتي وهو هيلاقيها موجودة على القناة. وصفة سهلة جدا وبسيطة، وكمان المكون واحد وموجود عندنا في البيت بنرميه، وهو كنز موجود في بيتك. بيعمل ان هو بيبقى مسكن طبيعي بيخش للجسم، وبيشتغل على تسكين الآلام في 5 دقايق. كل اللي جربها يا ريت يسيب لي تعليق ويقول لي ايه رأيه في الوصفة دي، وان شاء الله هيجيب لكم وصفات تانية تكون فعلا مفيدة، وفعلا انا واثقة فيها جدا. وصفة النهاردة نفس الحكاية، انا واثقة فيها 100%، لاني انا بستخدمها انا وولادي يعني. لايه؟ للسعال الشديد الناشف، او حتى لو فيه بلغم. الوصفة دي مكونة معايا من 5 مكونات، كلها في البيت، او لو مش في البيت هتجيبيها من عند العطار، بسيطة ورخيصة. عبارة عن ايه؟ معايا هنا دي حبوب اهي، دي ورق 3 أنواع من الأعشاب الورقية العطرية الحلوة. هي طبعا مكسرة لأنها ناشفة جافة. هقول لكم على ال3 أنواع دول، وفي حاجتين كمان هقول لكم عليهم دلوقتي. بس عايزة لايكات كتير على الفيديو حبايبي، وكمان ما تنسوش لو لسه ما اشتركتيش في القناة يا ريت تشتركي وتفعلي زر الجرس، تختاري منها كلمة الكل عشان يوصلك معايا كل جديد ان شاء الله انا بنزله. لو الفيديوهات دي فعلا حلوة ومفيدة قولولي اعمل منها، ولو مش مفيدة نخلينا في الطبخ وخلاص. فرأيكم فعلا يهمني. معايا ايه هنا ان شاء الله، او هقول لكم على كذا استخدام ليها. الوصفة دي حلوة جدا لان هي بتستخدم للكبار وللصغيرين، مش مضرة خالص، بالعكس هي مفيدة جدا جدا يا حبايبي. معايا 3 أنواع من الورقيات زي ما قلت لكم، كلهم مفيدين جدا جدا. معايا ايه؟ معايا اول حاجة ده ورق الكافور. انا معايا ورق الكافور اهو، موجود طبعا هنا في اكتر من مكان هنا في البتاع في الوصفة. ورق الكافور مهم وحلو جدا جدا في الوصفة دي. كمان دي ورقة الجوافة، يبقى معانا هنا ورقة الكافور وورقة الجوافة. وزي ما انتم شايفين الرفيعة الطويلة دي ده هي الايه، الروزميري او اكليل الجبل. يبقى 3 أنواع عطرية من الورقيات حلوة جدا، لما بيتجمعوا كده مع بعض وصفة حلوة قوي للسعال. لو ابنك او بنتك عندهم كحة شديدة جدا، اولا الكحة دي معناها ايه؟ معناها ان دخل فيروس للرئة، فالرئة بتعمل الكحة بحيث انها تطرده قبل ما يتكاثر فيها، فبتكون ناشفة، لان بيكون لسه الرئة بتحاول انها تطرده قبل ما تدخل الجسم يتخلص منها. في حالة ان بيكون معاها بلغم، معناه ان الجسم ابتدى يبعت جيش منه يحاول يتخلص من الفيروس ده، فبينتج عنه البلغم ده. ماشي؟
في حالة ان في بلغم او ناشفة هي مفيدة للحالتين. لو هي السعال ناشف هي بتهدي الكحة جدا، وكمان لو في بلغم وموجود في الرئة وما بتطلعش، الوصفة دي بتخليه يدوب وينزل، والكحة بتطرده من الرئة وبتتخلص منه بسهولة جدا. كمان يا حبايبي هنحط مع الخلطة الحلوة الجميلة دي ايه؟ هنعوز كمان معانا لبان الدكر. لبان الدكر حلو قوي اهو، انا معرفش اسمه ايه عند البلاد العربية، لكن هو عندنا اسمه اللبان المر او اللبان الدكر. هناخد فص واحد بس على الكوباية اللي هنعملها. انا عاملها لجيجي لان اللي متابعني عارف ان جيجي في الفيديوهات اللي فاتت كانت بتكح كحة شديدة جدا، فانا على طول رحت جبت بقى ايه الوصفة دي. كمان هحط معاها نص ليمونة. النص ليمونة ده يعتبر مضاد حيوي طبيعي، فيه فيتامين سي حلو قوي للبرد وللكحة. كمان ورقة الجوافة مليانة فيتامين سي. لو طفلك هينزعج من لبان الذكر تقدري تحطي الوصفة دي ونص الليمونة وخلاص وتستغني عن لبان الذكر. لكن لبان الذكر بيعمل ايه؟ بيطرد البلغم من الرئة. حلو قوي في انه بيدوب البلغم وبيطرده من الرئة، بحيث ان يكون البلغم ده شديد كده والرئة مش قادرة تطرده، فهو بيدوبه وبيطرده. وطبعا الليمون فيتامين سي. هنعمل ازاي الوصفة بتاعتنا؟ هناخد معلقة من لو هنعمل كوباية هناخد معلقة من الخلطة دي، كل المكونات دي كده مع بعضها. ورق الكافور ورقة كبيرة اهي عشان تعرفوها اهي. هناخد معلقة منها، هنحطها تحت الحنفية نشطفها بس عشان لو في تراب او في اي حاجة فيها. ماشي يا حبايبي وخلاص، وهوريكم بعد كده هنعمل ايه. هاخد كده معلقة يا حبايبي كده بالطريقة دي واحطها كده في مصفى اهي، واحطها تحت الحنفية بس دقيقة واحدة بس عشان لو في تراب او في حاجة تنزل منها، وارجع لك على طول. خلاص زي ما انتم شايفين يا حبايبي انا كده شطفت اهو الاعشاب بتاعتي. هحطها بقى هنا في الكنكه. الكنكه دي فيها ايه اهو؟ فيها كوبايه من الميه على قد الكوبايه اللي هعملها لجيجي. هعمل ايه؟ احط فص واحد بس من لبان الذكر، وهحطه على النار يغلي غلوتين 3. زي ما انتم شايفين يا حبايبي انا دلوقتي حطيت الكركه بتاعتي على النار علشان تغلي غلوتين 3 زي ما قلت لكم. في الوقت ده انا لازم اغطي الكركه بتاعتي علشان كل الفايده ما تطرش مع البخار بتاع الميه والفوران، اللي هي ايه بقى؟ اللي هي الزيوت العطريه اللي اصلا احنا عايزينها تبقى موجوده معانا في الميه. فهنعمل ايه دلوقتي؟ هنغطي علشان اول ما الميه تفور ما تطلعش كل الزيوت العطريه المفيده دي في الهواء وما نبقاش استفدنا بحاجه. خلاص يا حبايبي زي ما انتم شايفين هو غلي معايا 3 غلوات، وكمان سبتهم 5 دقايق زي ما هما بعد ما طفيت النار علشان الورق ينزل كل اللي هو فيه. يعني مش اول ما بيغلي تطفي عليه وتكبيه على طول، لا سيبيه 5 دقايق ينقع كده ويدوب مع بعضه. بعد كده هنا معايا في الكوبايه بتاعتي هنا سكر اهو، ده سكر او عسل زي ما انت عايزه تحليه براحتك خالص. وبعد كده بسم الله الرحمن الرحيم بنحط بقى كده نصفيه اهو. ده بيبقى شكله زي ما انتم شايفين كده، ولو هو قعد اكتر من كده بتلاقي اللون كل ما بيقعد بيغمق عن كده كمان. بقى وادوب بالسكر بتاعي كده بسم الله الرحمن الرحيم. بعد كده بنزل بنص الليمونه اهو. نص الليمونه بتاعتي مفيد جدا. طبعا انا ببص من الكاميرا مش شايفه كويس. بعد
كده تتشرب بألف هنا وشفا. هتبص تلاقي الكحة الشديدة بقت خفيفة جدا، وكمان نيمت طفلك. يعني هي بتهدي أعصابه، بعدها نص ساعة ربع ساعة تبص تلاقي طفلك نام وما بيكحش خالص وهو نايم، لا بالعكس ارتاح. ومع انك تعمليهوله مثلا كل يوم، او لو كان تعبان جدا تعمليه مرة الصبح ومرة بالليل، بتبص تلاقي الكحة اللي ناشفة قوي زيادة عن اللزوم دي بيطلع معاها بعد كده البلغم يطرد من الرئة. وتلاقي طفلك بقى لو في صوت كده في صدره ابتدى يقل وراح. حلوة قوي قوي للأطفال اللي عندها حساسية على الصدر، وكمان الأطفال أو الناس الكبيرة اللي بتعاني من الربو. الوصفة دي حلوة قوي يا حبايب قلبي، زي ما انا وريتكم بالطريقة دي. حلوة جدا للربو والحساسية الصدر، للسعال الناشف او للسعال اللي معاه البلغم. بيطرد البلغم لان فيه لبان الذكر. حلو قوي. ما تكتريش السكر لان السكر كده كده بيزود الكحة. الوصفة دي حلوة قوي. بتمنى فيديو النهاردة يكون عجبك، وما تنسينيش في اللايك، ولو اول مرة تشوفي قناتي يا ريت ما تنسينيش تشتركي في القناة وتشرفيني باشتراكك وتكبروا لي قناتي. وبشكركم بحبكم جدا في الله. بتمنى ان فيديو النهاردة وفيديو الوصفة اللي فاتت يعجبكم ان شاء الله. واشوفكم على خير في فيديو جديد بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.